مرحبا، كيفكم؟ شخباركم اليوم؟ هسه راح أعلمكم شلون تستخدمون تطبيق شاشة الشاشة. طبعا أنا هذا عندي إياه يعني بتلفون بدون ما أنزل أي شي، بس أنا يعني جمعتكم إياه بتلفونكم عادي. هسه راح أعلمكم شلون تستخدمونه. أول شي تدخلون تسجيل الشاشة، يطلع لكم أول تطبيق فيديو تسجيل شاشة فيديو، تطبون عليه وتنزلونه. تنتظرون طبعا على ما ينزل، دا شوي هو طبعا ما نزل. مسحوا الأشياء اللي عندكم الله أو لا تحتاجوها. فهسه ندوس فتح، تقولون تشوفون الطرق، وبعدين تقولون لقد فهمت، بعدين تقولون ليس الآن، بس أنا خطأت هنا تبتدي تقولون ليس الآن، طبعا تقولون سماح، تدوسون على التسجيل وبهيج، وتقولون أثناء تحطون التطبيق تقولون حسنا، تقولون سماح. هسه هو جاي يصور لكم، وطبعا تطلعون إذا تبون همين تكتبون على الأشياء يعني على الشاشة شي، توصلون لهاي القلم، تختارون أي لون انتو تردونه وتسوون أي شغلة تردوها وبس. أحبكم.